احلف وتشيني كلامس، ما عرفتك يا الكلامس. شوف الطريقه السهله والبسيطه، وعلينا وعليكم بالعافيه. بسم الله. واو، من الاخر ملح رافيولي، وبنخليه يغلي هني ويبدا الشغل الثقيل. زيت زيتون، بصل، هذا ملح وفلفل اسود. الحين هذا تحدي لكم، كل واحد يكتب لي في الكومنتات شو تسمون هالشيء. حلو حلو الكلام. ننزله، طشه كريمه الطبخ، مشروم، خلص الفوتشيني، بننزل طشه من الماي ماله وبنصفيه وبننزله. يا عيني. وجهزت عندنا. علينا وعليكم بالعافية. لا تنسونا من اللايك والاشتراك والأشياء الحلوة اللي تسووها.